توم وجيري في رحلة الشاطئ. عندما تصنع الصداقة المعجزات في صباح مشرق، قرر توم القط وجيري الفأر أن يذهبا في رحلة إلى الشاطئ. لم تكن الرحلة سهلة، فكالعادة كان بينهما بعض الخلافات القديمة، لكنهما اتفقا هذه المرة أن يجعل الرحلة هادئة ومليئة بالمرح دون شجار. عندما وصلا إلى الشاطئ، فوجئا بجمال المكان: أمواج زرقاء لامعة، ورمال ذهبية ناعمة، وأصوات طيور النورس تملأ السماء. وهناك التقي بعدة حيوانات جاءت للاستمتاع باليوم الجميل، مثل الأرنب لولو، والسلحفاة حكيمة، والبطة بيبو، والكلب الوفي سام. لكن سرعان ما حدثت مشكلة. بدأت الأجواء تتحول من فرح إلى توتر، وكاد الشجار أن يفسد الرحلة. ونظر جيري الجميع وقال بابتسامة: الصداقة أقوى من أي خلاف، وإذا تعاوننا سنستمتع جميعا. فجأة سمعوا صوت استغاثة. كانت سمكة صغيرة عالقة في شبكة تركها بعض الصيادين على الشاطئ. نسي جميع خلافاتهم وبدأوا يعملون معا. استخدم سام قوته لشد الشبكة، وقفز لولو بخفة ليقضم الحبال، بينما ساعد توم وجيري معا في تحرير السمكة بحذر. أما السلحفاة حكيمة فكانت توجههم بهدوء. نجحوا أخيرا، وعادت السمكة إلى البحر بسعادة، تقفز فرحا وكأنها تشكرهم. شعر الجميع بالفرح والفخر، واختفت الخلافات تماما. جلسوا بعد ذلك يتشاركون الطعام والضحك، وبنوا قلاعا من الرمل، وتعلموا أن التعاون يجعل أي مغامرة أجمل. في نهاية اليوم قال توم الجيري: اليوم فهمت أن الصديق الحقيقي يجعل الرحلة أجمل. ابتسم جيري وقال: وعندما نبتعد عن الخلاف نكسب قلوب الجميع.